أن انفجارات هزت جزيرة نخلة جميرة الاصطناعية في دبي دبي قال لك راهم عايشين في كابوس اليقظة، والناس تماك راهي عايشة ليلة رعب حقيقي. اسمع واش صرا، هذيك دبي اللي كانت بلاد الأمان والزاهية قلبتها الصواريخ والمسيرات الإيرانية إلى جحيم وجودي. السياح والمقيمين تماك دخلهم الخوف للركايب، قالك راهي عندهم أجواء لدرجة أن الفنادق اللي كانت رمز للفخامة ولات ما تسوى والو. كاينة واحد المؤثرة واسمها ميا بلينر، كانت زاهية في بابور قارب وسط البحر حتى شافت الصواريخ تطيح كي المطر من السماء. كي ولات للفندق في الليل قالوا لهم يا جماعة اخلوا البلاصة وروحوا لتحت للباركينج، قالك ناس راهي ترقد تحت السيارات وما كانش الثقة في حتى سقف إسمنتي. المنظر كان غريب بزاف، مئات الغاشي فارشين في القاعة تاع الباركينج والنساء شدات سيكانهم تاع إيرماس والشانيل وهما ميتين بالخوف. تماك عرفوا باللي الماركة ما تسلكش من الصواريخ. باش ما تروحش الهيبة تاع البلاد، خرج الشيخ محمد بن زايد يدور نزهة في دبي باش يبين باللي الحالة راهي أمان، وكان يقول للناس بلهجته لا تشيلون هم، الإمارات آمنة. قالوا آمنة. صاروخ ياشين إيراني ضرب في السطح تاع برج خليفة وقالوا آمنة. بصح في نفس الوقت الشرطة دارت تعميم واعر، اللي يطلق فيديو ولا إشاعة تخلع الناس يخلصها غالية، غرامة توصل ل 200 مليون بالدرهم وممكن الحبس. يعني شوف واسكت. المطار حابس والنار شاعلة، الحالة في السمارة هي سكات. مطار دبي اللي ما يرقدش، الرحلات فيه جمدت، طيارات الإماراتية والقطرية كامل حابسين، والطيارات الدولية راهي تدور بعيد على أجواء الإمارات كأنها طاعون. واللي حاب يهرب بجلده وملقاش طيارة خاصة راه يخلص مبالغ خيالية توصل ل 140 ألف دولار باش يكري طيارة خاصة، ولا يضرب طريق تاع 10 ساعات في الصحراء باش يلحق المطار واحد آخر مفتوح. خسائر في النخلة وبرج العرب. رغم كلام المسؤولين اللي طمنوا، بصح التقارير تقول باللي كاين انفجار كبير دار حريقة في فندق فيرمونت في نخلة جميرة، وحتى الواجهة تاع برج العرب هذاك اللي يشبه للشراع قاستها النار، والدخان كان يبان طالع قريب من برج خليفة. والإعلام الإيراني زاد صرح باللي دولة إمارات ليست مستهدفة بسبب قاعدات الأمريكية، قال لك راهي تحت المجهر كأكبر دولة بغات تخرب الإيران، وبالنسبة لهم هو كيان صهيوني عربي أخطر من إسرائيل نفسها، وهذا اللي دار الرعب للإماراتيين وراهم يرقدوا بالحفاضات أكرمكم الله. الخلاصة الصبر وخلاص. الحكومة تما قالت للفنادق اللي حصلوا عندكم وما قدروش يسافروا خلوهم وخلصوا عليهم.